غيابنا إنه رجعنا على حلب بعد غياب أكثر من 10 سنين. الوزن زايد 50 كيلو. مستحيل مستحيل، نحن مالنا غلطانين. خلص يا أم أحمد كفاية وخلينا نمشي. يرجى الانتباه، تم إغلاق بوابة الطائرة المتوجهة إلى حلب. يا الله، الحالة نفسها بس مو نفسها. ولا حدا عم بيسلم علينا ولا حدا عرفنا. لك شلون أهل حارتي ما عرفوني؟ أنا أم أحمد، عصابات تركيا صاروا يعرفوني ويخافوا مني، وأهل حارتي نسيوني. ايه يا أم أحمد، كبروا الناس وتغيروا، وعدت سنين كتيرة وظروف صعبة. وصلنا على بيتنا. هذا الباب، ايه شقد اشتقت له. هون كنا نقعد، بابا الله يرحمه يلعب معنا. هون كنا نقعد ونساعد أمي الله يرحمها بالكرابيج والمعمول والكب اللي مدعبري قبل العيد. وهي غرفتنا يلي كبرنا فيها ودرسنا فيها وتقاتلنا. شقد كنت قوية وانت صغيرة. الله يرضى عنك. وهون كنا نضحك لساعات ونسهر للصبح، والله كأنه امبارحة. سبحان الدايم. يا حرامية انت وياها، ايش عم تعملوا هون؟ حرامية؟ أهل البيت مسافرين، مفكرين ما في مين يدافع عنه؟ إذا ما بخليكم تتختخوا بالحبوس ما بكون؟ ولك محمود؟ بتعرفي اسمي كمان؟ مو بس اسمك، ياما غيرت لك وانت صغير. وكانت امك تبعتك لعنا كل يوم، تعا هات بوسه، تعا. روح عمامي. عمامي ام عبده وعمامي ام احمد؟ بابا، ماما، تعالوا عماتي رجعوا. مستحيل، ام احمد وام عبده رجعوا؟ ايه رجعنا، وكتير اشتقنا لكم. ليش ما قلتوا انكم جايين؟ نجهز حالنا، نقوم بواجبكم، نطلع نستقبلكم بالمطار. عرفتي من رجع؟ مين؟ ام عبده وام احمد. عن جد؟ ايه ايه. لك ام احمد رجعت رجعت. سمعتوا اخر خبر؟ ام عبده رجعت على الحارة. شايفة؟ كلهم متذكريننا مو نسيانيننا. ايه والله نحن كبرنا وتغيرنا. بس معقول ما حدا يعرفني؟ انا ام احمد كنت موقفة الحارة على اجر وحدة. كني ختيرتي وشكلك تغير. الله يرضى عنك صبية. الحمد لله على السلامة. اهلين لك، اهلين ام احمد، اشتقنا لك والله ما اشتقنا لك. هلا تذكرتوني؟ من شوي ما حدا عرفني. ايه والله ما عرفناك من اول نظرة. عفوا انا جديدة بالحارة. من هدول ام عبدو وام احمد اللي صرعتونا فيهم؟ لك انا ام احمد، انا تاريخ الحارة. ايه تاريخ، بس من ايام الابيض والاسود. الحمد لله على سلامتكم، رجعتوا ورجعنا التمينا مثل زمان. الله بيعلم شقد كنا مشتاقين لكم. ايه والله مهما الواحد راح وسافر ما في مثل بلده واهله وناسه. نحن كمان كتير اشتقنا لكم وفرحنا برجعتكم يا عميمة. ايه احكوا لنا بقى وينهم ابو عبدو وابو احمد؟ ما كنا بدنا نحكي هلا، بس بما انك سألت نحن جايين كم يوم ومسافرين. ابو احمد وابو عبدو ما اجوا على حلب، سافروا فورا. نعم. ايه ما صدقنا رجعتوا يا عميمة. اكيد عم تمزحوا.